هاي خدمة الحسين شرف لنا ولهنا والله يا عظيم. ويعني احنا نطلع من 2 بالليل لحد هسه وما ننام، عيوننا ما تغمض، هذا كله لجل من لجل الحسين. خدام الحسين، واحنا خدام ابو عبد الله ابو فاضل، وهاي حتى شوفها السيرة الماشية هاي مالت ابو عبد الله، النهار كله وضيمنا لابو عبد الله وبيوتنا فاتحينها، ومن هناك يجيبون زوار، وهنا احنا هم الزوار. الفروخ هاي تنوم من عصر، هاي تجلس قاعدة نهار كله بالشوارع، نهار كله ويانا. لنا ولعائلتنا والتبع، تدري بعد الحسين كراماته موجودة وين ما كان، تشوف سفرته ممدوده من الشرق للغرب. بعد هذا الحسين هو اكو احسن منه؟ ماكو احسن منه. يعني انا احب الخدمة مو تالي، انا كل سنة كل ما تجون تلقاني هنا، يعني مو تالي الخدمة. انا قمت اجوي حبوباتي وتعلمت الخدمة. لا باكر اموتي وتغمضي عيوني.